اسحب. طل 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 فهد، طل على الكاميرا، طل على الكاميرا. شو تسوي فهد؟ بهرب رجعت. ليش من هون طيب؟ لأن الجيش مش راضي يمرق. ليه مش راضي يمرقوكم؟ ليه ممنوع. يلا روح.